السلام عليكم يا أصدقائي، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله بخير. اليوم هاي جبل بورصة، جاي على كاستر، شلالات كاستر، هذا بنشوفن. هلا أنا بالسيارة عم بجي. مرحبا فولي تشونر حدنا شوليه رندنا واكي مقوت أصوت بورصة برو تشوك هيا كي شلالنا أوفي برفي أوفي تشيتي فرندا. بس عنكم هم تلفريك تلفريك تشكي دورة مافا مخسروا وان برو ورا بصورينم بنشوف پر منظرك خوش تدي ودوكنا بس هالشلالة ازي ورا بصورينم وامساكن وخرا سيركن مواكي مقود حوالي من اكدو شي تصوير عم تشيكن انا مناظر طبيعة اشتيرانت عم ترخينن تابعني خد دلار ازهوتم طالع على الثلج اصدقائي، هذا الشت عالي الجبل. هذا أبولي جوي خطر بلندا. طلع يا ما الثلج فوق الثلج. اصدقائي طلع على الضباب، وصلنا هون على الجبل كله ضباب. هذا جبل كله ثلج بس ما عم بين عندي وش اسمه ضباب. بس بالشتاء اكيد برد، بالصيف نيال اللي ساكن هون، بس بالشتاء لا اكيد برد، كله بيوت. أصدقائي شوفوا حصان الصغير، ها ايش اسمه صلاح بيقولوا له؟ قط. قط؟ لا لا انه صغير هذا. لا هو هيك، هو نوعيته هيك. شوفوا هو ما هو صغير بس هو نوعيته هيك، بيجي قصير بركبوا عليه. هاي هي المنطقة. دي طلعتي بعدين نطلعوا نطلعوا. كثير حلو عاملينه. هون كله محل بركات، تدركوا كله مطاعم. من بدي كثير مجتمع كثير عادة حلوة. هون محل الشلالات، هلا ضروري بصور لكم اياها. شغالين النار. هون محل الشلالات. هلا من رحلة. من جبل بيجي أصدقائي. هو الجبل صاير هيك شقفتين. هيك. سبحان الله، هذا الصوت بريح الأعصاب. هاي مية الصحية 100%، مية الثلج، مية المطر من الجبل بتجي. هيك بيجوا السواح كلهم بيصوروا صور. في هون درج بنزل له. عم بنزل مطر أصدقائي. قبل ما يكبس خلينا أخلص تصوير. هون جاكيتات أصدقائي كتير غالي، 300 400. هون محل السواح، هون كل شي نار. يلا هلا. هدول بغبغاء. اوه بيقشر بزر بياكل، بيصوروا. اوه بيعض تحت ايدي، بيعض كتير حلو هاللون. Şey konuşuyor. Oh. Konuşmuyor. Kırmızı konuşmuyor. Aa, kırmızı konuşmuyor. Normalde Şu papağanlar konuşuyor da. Konuşuyor. Bu eğitilmemiş. اوه bak şey. ده يعدل ايدين، ها؟ واحد ما بيسترجي يحط ايده. اوه محلاه بياكل بزر. طلع اصدقائي شلون فصفص بزر، ياكل قلبه و بيكب القشر. Çay, kahve, sahlepti. ما مبين، مو خايفة خلفي ورا بصر. ساكن موديلات برونا في مازجي هنا. أهلين شر. Yo şey küçük istiyor. Küçük. Yalla geliyor. Yo büyük. Hin küçük, hin küçük. E arişte wano, e was wano. Yo hana. Na rişi hava çike ma küçük. Hay hay. أصدقائي أخذت هدول، هدول لازمني، هدول اثنين بدي أخذهم. هفولي من هبنو برن. هفا صار كي ما مادي. شفتهم على الطريقي، حتى الصحون في منه. في هدول مثل شكل الطناجر له أغطية كمان بيحطوه بالفرن. Bunlar çok ها حلو يا محلاش. Bunlar ne kadar abi? 10 lira. Bu? 10 lira. Bak bak. ثلاثة كل وحدة من هاي. أصدقائي طلع كتير شكلهم حلو. هلا بدي اخذ وحدة من هاي. منظرهم كتير حلو. هلا بدي اخذ وحدة من هاي. Volumen wekî çirî qozê şeklî bi çêkirine. Ez ê diyo bim yekî ji wê yekî ji wê. Em sakin hîn çi heye nokno. عاملينهم على الشكل هاي. دور. كتير حلو. كاسات فليجين. دور لي هيك شغلات هيك عجيبة. استشتني هنا مميز دقارم سلائط باخذهم. اوه هاي حلوة روشي. كلهم كلهم حلوين. هوا كبار اول مسكن كي باي ساكم هوا بو او بعزي بمنكنو. هاي كمان كتير حلو. شو شال سعره هاي؟ كتير حلو شكل خروف، المرة ختيارة وختيار. اخذتيهم هدول اللي قلت لي عليهم؟ ايه هلا بدي اخذ اثنين. صالح هارون له؟ شو بو fiyatı kadar? Neyi? Yazıyor mu? 70. Kaç? 70 lira. Ne pahalı? هدول ب70 أصدقائي. هدول عندنا صبغات الوان فيها. هاي كمان كتير حلوة، حط هيك زريعات الصغار. هون أصدقائي جينا على المركز اللي بيشتغلوا، المركز الأساسي هذا هو. نروح لقدام شوي. هون صلاح روح يعني. هذا لسه ما صابغينه، عم بيشتغلوا فيه، ما مخلصينه. عاد بدي اجيب رق، بدي اخذ من هاي. لا وين هديكي؟ هاي هاي باخذ وحده وحده هاي، غير موديل ايش فيك؟ ما في. ناخذ لنا، شفنا موديل ثاني. هاي واحد حط فيه وردات. اخذتي؟ انا هون بدي اخذ. يلا اخذت لي اياهم. اوه هاي حلوة كمان، هاي غير موديل. كم وحدة اخذتي لي؟ اخذت وحدة هيك ووحدة هيك واخذت وحدة هيك. وشي مثل هاي، شوفي صراحة بعمري بس. مناظرهم. اخذت هلا كم وحدة بتلزمني. هدول شكل سمكة عاملينه 50، صاروا ب60. قدامنا بحر. أصدقائي بيت رفيقتي هون طابق أول على الشارع رئيسي، بركة كتير حلوة، وتحت أما هاي دقيقتين بحر. هذا هو شارعها، هي على هي بزر ومكسرات عبي. هون دكتور دراس نفس بنايته. هذا شارعة كثير حلو المنطقة، بركة هيك. هاي ورودة. هاي بحر. طلع جو. كثير بيت قريب. خلدار كاتي. بيتها بهالشارع، هذا الطابق الشارع الفوقنا، وبحر هون. طلع على هالبيت زاوية البحر الشط. هون كلها مطاعم. Bu içkiyi ne kadar bekletiyorsun abi? Ya. Abi en az 2 ay, bir ay sen bekletmen lazım. Ne kadar beklersen. حلو هالكراسي هيك عاملينها. Ege. Ege. زحمة عالم تتمشى على الكورنيش. Gel Meryem, gidiyoruz. شوف هذا شعبي. Sen bunu beğendin mavi diye ama onu kırabiliriz. Öyle elimize almıyoruz, tamam mı? بس الجو دافية، في دفا، يعني ما في برد. Biz de Tugay'la işte صوت البحر شد حلو. أصدقائي شوفوا الحديقة للأولاد عند المي، عند البحر. عالم تجي تبرك هون. بيت رفيقتي هون بالحارة، كتير قريبة، قدام بيتها، قدام البحر. بركتها كتير حلوة. بس هلا نزلت مطر الصبح، من هالشي ما في حدا. هلا وقف المطر. صباح الخير ورد وياسمين وفل، صباحكم كله هالورد، هيك هالورود الأحمر. صباح خير بي çiçek û gul û rihan bê hevalê min. Nokno sibe saet 7:30 e, ez makînê sikirîme. Ez kê hirû ji Bursa derkevim xêr û selamê. Ser balkonê hirû caw pir xweş e, duho baran bî. Bes hirû maşallah caw pir pir xweş e. Ser balkonê kê qehwe vexwin. Ez li hevalê xwe va. Înşallah em ê dîsa werin herin. Bes hirû tohlî bi heft rûne li vir me. Bîrin were me re qehwe vexwin. Em nokno qehwe vexwin heta makîne tê. Maşallah caw pir xweş e. Me gam ser balkonê vexwin. Bîrin were me re vexwin. أصدقائي قلت لكم 7:30 هلا بستنى سيارة. هي آخر نهاري بالبورصة اللي بدي أطلع إن شاء الله بخير وسلامة نصل. صار لي يوم 8 ايام هون. واحد اخر شي صوت سيارات ما فينا نحكي. واحد اخر شي رجوع لبيته، بس كثير انبسطت، كثير قضيت وقت حلو معه، وكثير قضيت وقت حلو معه. احلى رفيقة والله. وإن شاء الله بعد كم شهر بتجي لعندي كمان نسوي vlog هيك حلو. إن شاء الله عجبكم ال vlog اللي باسطنبول، صورت كل شي. بس أنزل خير وسلامة بننزل فيديوهات. هدول الفيديوهات اللي صاروا 8 أيام أنا هون، أنا هدول كلهم صورتهم وجهزتهم. بس هلا من هون وراي ما ضلوا فيديوهات عندي، خلصوا. إن شاء الله هدول اللي بالبورصة اللي صورت بنزل كل يوم فيديو. وحاليا حي وداع البورصة، حي وداع البورصة. هلا إن شاء الله ضلينا طيبين نرجع مرة تانية. إن شاء الله عجبكم الفكرة، وباي باي يا أصدقائي.